حبا لك، حبا نقيا صافيا. حين ولدت أعطيتني قلبا صغيرا خاليا، ملأته حبا لك، حبا نقيا صافيا. حين ولدت أعطيتني قلبا صغيرا خاليا، ملأته حبا لك، حبا نقيا صافيا. أنت حبيبي ومالكي، حبك في الشافع شاب شنب نفسه عشان لاعب كورة كافر، شنب نفسه في الحمام وقال لي أبويا خلنا يملا شنو إذا هو مات يا أخي ما يموت نسوي له شنو. وأقول لك بجد حسا في زماننا ده السبب لازم يقول لك كده، يقول لك أصله يا كفر يا شنو يا وتر. ديل الطالعين فوق في الأمة المبدعين. وشوفوا يا شباب، أول قاعدة حدكم لها في المحاضرة دي، إياك أن تحب أحدا أو أن تعجب بأحد أو أن تقتدي بأحد وأنت لا تحب أن تحشر معه يوم القيامة. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال المرء يحشر مع من أحب. بتحب منه بو مارلي مبروك عليك، لكن يجموكم سوا بعدين في القيامة حتكون مع بو مارلي، ما مع خالد بن الوليد ولا مع أبو عبيدة بن الجراح ولا مع عمر بن الخطاب رضي الله عنهم أجمعين. ما تحب ليش شخص أنت لا تحب أن تحشر معه، اللي تحبه ده تتصرف إنه يجمعوك معه يوم القيامة. المرء يحشر مع من أحب. تلقى شاب حايم في الحلم الردى، الشيء ده أنا قاعد ألاقيكم، ما أعرف أنتوا قاعد ألاقيكم ولا ما قاعد ألاقيكم. تلقاه حايم بشنو؟ بالردى. بعدين في البنطلون اللي بيقصوه لحد الركبة ده اسمه برمودا. أنا لقيت لي شاب أبو ميت الناس بيشيلوا مع الفاتحة ولابس برمودا في المغارب. يا أخي ما معقول، ما معقول أصلا. تلقى شاب ماشي في الشارع منزل البنطلون، طبعا عنده اسم ما في داعي له، عارفين ولا اكلمكم؟ بس خلاص يا ابو زاكر. تلقى منزل بنطلونه ده، انا في الاول قايل ما عنده حزام، اتاري عيني والله العظيم ناس يحيوا يا اخي شو ده جلده يا اخي منزل بنطلونه. الشيء ده موضه موضه يا اخي، ما ممكن يا شباب تدخلوا جحر الضب مع الكفار، ولو دخلوا جحر ضب خالد ولا دخلتوه يا اخي بنطلون يا اخي ارفع بنطلونك يا اخي. ده شو ده يا اخي؟ لو ما عندك حزام انا بديك حق الحزام، امشي اشتري حزام مربوط البنطلون ده شو ده؟ وشوف مش البنطلون نازل لتحت وتلقاه شايل موبايل وخاتي السماعات في اضامه. الزول مستكين ومستمخ ويطوطح في راسه، شغال الموسيقى وتلقاها انجليزيه وتلقاه ساقط في الانجليزي. يعني لو هو فاهم حاجه زول ده تقول معلش، زي لو هو فاهم انجليزي ذاته بس عجبه الموسيقى وماشي مع الموسيقى. طيب العنوان بتاع المحاضره دي مقدمه على الشباب. عنوان المحاضره خطر يا شباب. حاولت أن أستقصي الأخطار التي تحيط وتحدق بشبابنا، فوجدت أنها تكمن في خطرين، ومن أخطر هذه الأخطار سأركز على خطر واحد. سأمر على الخطر الأول مرورا سريعا وسأركز على الخطر الثاني. حسب ضرب ده لو فيه دكان ولا فيه مطعم
في تلفزيون برا وقت المسلسل بتلقى الناس بقوا فيه كده. لو واحد ساكت كورة كمان دي كلها يقوموا فيه. الناس كلها يتابعوا كده يندمجوا، وفي الحلقة الأخيرة يبكوا بدموع شر دموع الجديد. طبعا ناس الإعلام خطيرين، يجيب لك معاهم موسيقى حزينة، وده البطل انت 30 حلقة متابعه، والبطل ده لما مع أهله وتقالبوا والناس فرحانين وتلقاه دموعه جد. قال مالك؟ قال البطل طلعوا براءة. قال يا أخي ما تبقى موهوم قد ما تبقى بطل أكثر من البطل ذاته. يا أخي لا نصدقوا من جد. يا أخي واحد كذا قال لي جاري بنفسه، قال لي جيت أمي مع صلاة العصر يا الله سلم الملك وجداته، قال لا يوم دي له قتلت على التلفزيون. وامبارح في الحلقة بالليل وجداته راحوا في قاعدة العلاج في صلاة العصر تدوا للملاوي وجداته. أنا حبوا بصدق. قال الموضوع جد. قالت يا الله سلم الملك وجداته. ما معقول دي مخدرات بالمناسبة يخدرونا. والله احنا شوفوا الجيل الموجود ده، الجيل اللي بيشاهد التلفزيون ده ما ممكن يشيل له سلاح ولا يدفع له عنه ولا يحرر بلد. يا اخي ما قادر يحرر نفسه من الهوى، يقود معركة الكرامة والمصير في الأمة. يا اخي الواحد قاعد مع البنات في المدينة الليست كان ضرب يقوموا جارين، يقولوا ناس خليل جو يقوموا جارين كلهم، يخلوا البنات يقوموا جارين. يا اخي الدين يقول ما في رجاله، ما في رجاله ومروه وشهامه. يا اخي واحد تلقاه شاب ممسح بالكريم املاس، اختك بيسوي شو طيب ده شو يا اخي؟ يا خليك راجل اغبش ورجل سخن وخليه زول حار يا اخي، تتمسح بالكلمات وتعمل الشعر كل مره يعمل في شعره كده. الظرافه والنكات الجميله من سوال المساطيل. ده بيشرب المخدرات، الناس بيكونوا قاصدين لكن بيشرب. يقول لك في واحد مسطول كويس ما عارف قال وقال، واحد مسطول يحكوا له شنو؟ نكات المساطيل. هسه انا متاكد اي واحد فيكم يكون حافظ له كم نكته لمسطول، وده بيخلي المساطيل دي حاجه عاديه. حتى في واحد قال في مسطول كان جاء حضر الزين، قال له وين يا ابو ربي؟ يا اخي ذاته والله. بعدين اي نكته فيها افق واسع وخيال كبير يقول لك الزول كان ما سطر ما بيقدر يتكلم، في فنانين كان ما سطر ما بغني. قال لك يا اخي ان شاء الله ما يغني كويس. فده معناه شنو؟ معناها الثقافة السائدة علمت الناس إنه المساطيل دي ناس شنو؟ ظراف وأذكياء وخيال واسع ونكات جميلة ويحكوا. والله يجوا يقطعوا المصاريف يقول لك كان في مسطول يحكي لك نكتة والله فعلا كلام ذاته كلامات مساطيل. قلنا الحكومة كعبة، انت بنتك بتخليها عيانة كيف تخليها تطلع وهي بهذه الصورة؟ والله انا استغرب. ابوها تلقى قاعد في جامع في حلقة التلاوة، قال الحفلة شغالة والام في الحفلة والاب والبنت في الحفلة وماشيين مكيدين، والاب قال عند الحلقة مع الصلاة وعمك قاعد متحكم القاعد له شنو؟ هذا هو يقوم قوم الله يهديك قوم. القاعد له شنو؟ ما مر عليك وقل يقول يا ايها النبي قل لازواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. ما مر عليك قول النبي عليه الصلاه والسلام لا يدخل الجنه ديوث. يا اخوانا بالواضح كده اكلمكم باختصار، في ناس ما بخافوا من الله. الماوردي قال الناس ثلاثة: تقي يخوف بالله، تقول له اتق الله خاف الله ينجز، ده تخوف
يخوف بأمره. تقي يخوف بالله، ومنافق يخوف بالناس. واحد بتاع مظاهر بتاع موبايل تقول له اسمع الليل الناس يقولوا عليك شنو؟ عيب عيب. هو يخلي الموبايل. كان قلت له الله يخليه. ده تقول لابنه تقول للناس. وفاسق لا يخاف الله ولا الناس. ده برضه عنده دواء. عارف دواء شنو؟ 3 ساعات بس. ده يخوف السلطان، يقول ايه؟ بالخراطيش السوداء يدو خطوشين في راسه يا من يامن ذاته بعد ذلك. بيقولوا خلاص يا اخوانا انا اعمل كده يسلم. لو قلت له الله ما بتشيله، ولو قلت له الناس يقولوا على شنو؟ يقولوا لنا في رزق. ده كان قاعد يوم واحد في الحراسه بيعرف حاجه ثانيه.